Bon، هذه الدخلة تاع 59، premier étage، F4. F4 فيها نظرة شابة مقابلة les tours، وهذوك الفوق اصلا. هذا normalement لهنا يجي الجامع، هدايا مصور صالون ولا ندير شنو. وهادي بالك كوزينة مازالها مع les travaux بصح خمسين. هذا بالكون مازال ما فينا واش façon، فيها نظرة شابة. وهادو les sanitaires. هادي chambre وهذا chambre تاعي. هادي هي ال F4. هذا couloir مازال ما شفناش. ال F3 راهم منا. هذه الدخلة تاع ال F3. هذه هي chambre فيها بالكون. هذيك en face bâtiment 62 normalement. هذه هي 62. هذه chambre هناك. هذه هي بيت تاني فيها بالكون الشباب. هذيك bâtiment 60 normalement. هيدا هو chantier. وهذه les sanitaires. هذه chambre هنايا في شابة، وهذه chambre شابة. عندك وشنو البيبان تاع ال F4 وال F3 متقاربين يا ربي، متر ما بيناتهم. وهادو كيف كيف F4 و F3. عندك ال F3 جايين على droite كي ندخلو، ال F4 على la gauche. هاي لك.